ברוכות הבאות וברוכים הבאים לכולם. בשם קואליציית הנשים לשלום, אני מאוד שמחה לפתוח את אירוע נשים בפעולה. שמי עליה שטראוס, ואני פעילה די הרבה שנים. אירועי אוקטובר 2000 זכורים לי היטב. הירי בהר הבית והרג 13 האזרחים הישראלים בוואדי ערה ובנצרת. הקריאה יצאה מאישה לאישה בחיפה לכל ארגוני הנשים: בואו ניפגש בבית סוקולוב ונדון באירועים הנוראים האלה. בנובמבר התאספנו כמה מאות נשים סוערות. תרצה עמדה בפרוזדור וצעקה על כל אחד ואחד שהגיע. מישהי הכינה רשימת הנואמות, אך זה לא אומר שהסכמנו. את דליה איציק הורדנו מהבמה בבוז, והיא עזבה בכעס. ליעל דיין עשינו כמעט את אותו הדבר, אך נשים אחדות קמו והשתיקו את אלה שצעקו. תנו לה לדבר, אמרנו, היא לא מהממשלה. בסיום המפגש המאוד מתוח, חנה ספרן מאישה לאישה אמרה: חברות, בואו ניפגש שוב אצלנו בחיפה. נראה לי שיש לנו הרבה מה לעשות ביחד. וכך, ממש לפני 12 שנה, נולדה קואליציית הנשים לשלום צודק. תיקון, המפגש היה בנצרת. בסיום המפגש, סליחה, הקואליציה חרתה על דגלה את שילוב הכוחות של הארגונים הפועלים בשטח, מאבק לסיום הכיבוש, השמעת הקול הנשי, תמיכה בנשים היהודיות והפלסטיניות, חשיפת עוולות הכיבוש ומאבק לשוויון בין הקהילות השונות בישראל. כהמשך למסורת זו אנו נפגשות היום. אני רוצה להודות בשם קואליציית נשים לשלום לשרון אופנברגר ולאיחוד האירופי על תמיכתם הנדיבה ובעבודת הקואליציה. לא אספיק להזכיר את כולן, אבל חשוב להודות לכל הנשים אשר לקחו חלק בהכנת האירוע. אני מורה לאנגלית ובוגרת לימודי ספרות אנגלית ואמריקאית באוניברסיטת תל אביב. הסופר הבריטי ג'ון דון הרהר על המוות כששמע את הצלצול הבודד של פעמון הכנסייה, המבשר על מותו של אדם, וכתב: שום אדם אינו אי, כולו משל עצמו. הוא חלק מהכלל. מותו של כל אדם מפחית בי. ולכן לעולם אל תשלח לשאול למי מצלצל הפעמון, הוא מצלצל לך. ארנסט המינגווי שירת במלחמת עולם הראשונה, במלחמת האזרחים הספרדית הוא התנדב לבריגדה ה-15, שבה לחמו מתנדבים מכל העולם נגד פרנקו והפשיסטים. הפשיסטים, כידוע, הביסו את כוחות הדמוקרטיים בעזרת היטלר, וסללו כך את הדרך למלחמת העולם השנייה. המינגווי כתב על האירועים אלה בספר שהינו אומנם סיפור אהבה ולא סיפור היסטורי, אך דרך הסיפור הוא מצביע על חוסר המעש של האנטי-פשיסטים. המעצמות העולמיות לא באו לעזרתם והם לא התאחדו כדי לפעול ביעילות יחד. המינגווי כידוע ציטט את דן כשקרא לספרו For Whom the Bell Tolls. למי מצלצל הפעמון? לכן, לעולם אל תשאלו למי מצלצל הפעמון, הוא מצלצל לנו. תודה. ערב טוב. אנחנו כאמור נקיים כרגע דיון על בית ואלימות, בין הריסות בתים לאלימות במשפחה. לפני שנתחיל את הפאנל ולדון בסוגיה הזו שהיא מאוד מאוד קשה ולא מסופרת, אני חושבת שכדאי אולי לציין שיש פה איזשהו מקום של קונפליקט, משהו שהוא לא מסתדר. בית שאמור להיות המקום הכי בטוח, שבלעדיו אין באמת אפשרות לחיות חיים תקינים. לעתים המקום הזה שאמור להיות המרחב הכי מוגן שלנו, לנשים במיוחד, הופך להיות המקום שהוא הכי אלים. זה יכול להיות אלימות מילולית, הרבה פעמים זו אלימות כלכלית, וגם הרבה פעמים זו אלימות פיזית. היום אנחנו נדון מה קורה כאשר גם המקום הזה, שכמו שאמרתי הוא לא תמיד בטוח, כשהמקום הזה מתפרק, מה קורה לבית, מה קורה לנשים, ואיך הן מתמודדות איתו. אני אציג את המשתתפות, ואחרי זה ביתר פירוט, יש לנו את פרידה שעבן מדעמש, את עתידל אבו עיש, את נבילה אספניולי וררדה אל-נבילסי. אז תתחיל ררדה אל-נבילסי, שהיא דוקטורנטית בית ספר לעבודה סוציאלית באוניברסיטה העברית, היא פעילה פוליטית פמיניסטית. طيب مرحبا للجميع، بس معلش تحطوا السماعات لأنه مداخلتي راح تكون في العربي. طيب. اسمي رغدة النابلسي، أنا طالبة دكتوراه. بحث الدكتوراه تبعي هو عن تجربة النساء الفلسطينيات المعنفات وفهم السياق الاجتماعي والسياسي لمشكلة العنف. بالمداخلة تبعتي هيك بخلال 10 دقائق ربع ساعة رح أحاول أنه أعطي نظرة اللي أنا بشوف أنه لأهمية فهم مشكلة العنف ضد النساء الفلسطينيات. مهم أنه تكون في رؤية وتحليل شمولي للواقع اللي إحنا بنعيشه كمجتمع فلسطيني وكمان كنساء فلسطينيات مواطنات في دولة إسرائيل. كيف ما إحنا بنشوف أنه يعني عم مش بالصدفة اليوم عم بنعمل يوم دراسي اللي هو لمناهضة العنف ضد النساء. كيف ما بنشوف أنه ب30 40 السنين الأخرانيات أنه في كان اهتمام متزايد بكل قضية العنف ضد النساء بشكل عام بالعالم، وكمان بشكل خاص في أقطارنا العربية وكمان بفلسطين، اللي كان الاهتمام بكل قضية العنف. رح أحكي كمان على شو بقصد أنه أنواع العنف. كان لعدة أسباب، واحد منهم أول إشي زيادة الوعي أنه مشكلة العنف هي مشكلة اللي أجى الوقت أنه يكون في محاولات للحد من وجودها. بدأ ينحكى أنه هاي مشكلة اللي لازم معالجتها، وهي مش قضية عائلية أسرية خاصة اللي فيش مسؤولين كمان اللي هم خارج الأطر العيلة مسؤولين عنها. وكمان صار في أكثر تزايد في نسبة النساء اللي هم معنفات بشكل عام. بس في شغلة كتير مهمة لما أنا بدي أدخل لسياقنا إحنا، لسياق وتجربة النساء الفلسطينيات المعنفات. إحنا صح بنشوف إنه في ب30 40 سنة الأخرانية إنه في ازدياد، إن كان في الكتابات، إن كان في الأدبيات، إن كان في التحليلات، التفسيرات والخدمات اللي تقدم، لكن أغلبها كانت تحليلات وتفسيرات وخدمات اللي هي جاي من الغرب أغلبها. okay، فاللي سياق المجتمعات بالغرب وإن كان مجتمعات أخرى هي تختلف عن سياق مجتمعنا إحنا، مجتمعنا الفلسطيني. وبدي أركز في سياق مجتمعنا الفلسطيني في الداخل. أولاً نحكي عن سياق مجتمع اللي منظومته الأسرية، الاجتماعية، كل قضية التوقعات، كل قضية مكانة المرأة الفلسطينية، مكانة العيلة، هي تختلف عن مجتمعات أخرى. هذا على جانب واحد. على الجانب الثاني إحنا ما بنقدر نتغاضى أنه إحنا مجتمع فلسطيني اللي إحنا تحولنا من أغلبية لأقلية في النكبة عام 48، اللي كل قضية أنه إحنا أقلية أصلانية إلها تأثير كمان على كل مشكلة العنف ضد النساء الفلسطينيات في الداخل. فالمنطلق اللي أنا بطلع منه أنه عشان أنه إحنا نفهم مشكلة، لو أنا كمان مرة بعيد وكل مرة بكل مداخلة اللي بقول أنه هي مشكلة ومش ظاهرة، لأنه كتير في كمان كتابات بتقول أنه ظاهرة. ظاهرة معناها أنه إشي واحدة من ظاهرة المفهوم تبعها هي لظواهر وكوارث اللي هي طبيعية اللي هي ظاهرة تتسمى. بس لما أنا بقول مشكلة، مشكلة يعني في حدا اللي هو مسؤول عن نتاجها، عن وجودها. فلما أنا بحكي عن قضية العنف ضد النساء بشكل عام وبحكي عن النساء الفلسطينيات بشكل خاص، هي مشكلة لأجل الوقت كمان أنه إحنا نتعامل معها بسياقها الشمولي ومن خلال فهم واقعنا إحنا كفلسطينية. يعني لما بدي أحكي عن فأنا حكيت أغلب التحليلات والتفسيرات والأدبيات والنظريات هي أغلبها انكتبت على نساء اللي هم مختلفات عن مجتمعنا العربي الفلسطيني. بس إذا بدي أخذ بشكل خاص سياق مجتمعنا الفلسطيني كمواطنين في دولة إسرائيل، في عدة جوانب المهم جدا أنه إحنا نحاول نفهمها. واحد، أنه تحويلنا من أغلبية لأقلية اللي كان لها في تأثير كتير كبير على بنية المجتمع ككل، على بنية الأسرة، على الأدوار المجتمعية، وكان لها كتير تأثير كمان مباشر على مكانة المرأة. okay؟ ولما بنحكي على التأثير أنه في صار تغيير في مبنى المجتمع الفلسطيني بعد 48، كتير من الحمل، من الأعباء، من المسؤوليات صارت هي على عبء المرأة الفلسطينية اللي بسبب الواقع السياسي انجبرت المرأة أنه كمان تحمل على ظهرها مش بس الهموم العائلية الأسرية، إنما كمان الهموم القومية بشكل عام. وكمان صار أنه تعنيف الرجل في الخارج من قبل السياسات العامة صار في لها تأثير كمان على أنه يجي أنه كمان على الرجل يكون عنيف بمفهوم ما في داخل أسرته، وهذا له تأثير مباشر على المرأة الفلسطينية. الجانب الثاني كمان إنه بنشوف صار في تغيير جدا كبير في كل قضية الوضع الاجتماعي، الاقتصادي، العمل، كل قضية التنقل كمجتمع فلسطيني ككل. وهذا له كمان تأثير مباشر على مكانة المرأة في هذا الجانب. يعني كل قضية فرص العمل، إمكانيات التنقل، كل قضية إمكانيات التعلم، يعني إحنا هاي بنشوفها قديش إلها تأثير مباشر كمان على المرأة وعلى قدرتها لما بتكون هي معنفة أنه تحاول أنه تطلع من دائرة العنف الموجودة هي موجودة فيها، لأنه لما الموارد اللي مفروض تكون متاحة إلها تساعدها أنه تكسر هاي الدائرة بتصير هي محدودة اتجاهها، كمان هي بتحد من قدرتها على أنه هي تطلع وتحاول أنه تدور على مساعدة اللي هي خارجية، خارج بيئتها العينية. فهي شغلة كتير مهم أنه إحنا ننتبه إلها. الجانب الثالث اللي كمان مهم أنه نفهم أنه صح أنه إحنا بنحكي عن قضية نسوية، أنه أغلب النساء في العالم هم بيواجهوا مشاكل، وكل قضية السياق العام كمان السياسي والاجتماعي بيأثر على النساء بشكل عام. بس لما بدنا ناخذ قضية المرأة الفلسطينية في عدة محاور أكثر من واحدة أو تنتين اللي هي بتأثر وبتضاعف أو بتخل تكون هي دفيئة لازدياد مشكلة العنف اتجاهها. حكينا واحدة أنه إحنا أقلية قومية أصلانية، هاي واحدة. الجانب الثاني أنه عندنا مشكلة وعدم مساواة ما بين الرجال بشكل عام كنساء ككل، لكن في الجانب الثاني هو أنه إحنا كمان فلسطينيات وكمان نساء، يعني في ثلاث جوانب اللي هي بتضاعف من ازدياد مشكلة العنف ضد النساء. هلا هذا جانب واحد على السياق اللي بحكي عنه، السياق السياسي. اذا بدنا ندخل للسياق كمان الاجتماعي اللي هو مهم كمان نحاول، لانه انا باجي بقول انه في عده جوانب اللي هي بتؤدي لازدياد مشكلة العنف ضد النساء، واللي منهم هو قضية السياق الاجتماعي. يعني لما بحكي عن السياق الاجتماعي، كل قضية مكانه المراة في داخل مجتمعنا الفلسطيني، كل قضية التوقعات والادوار اللي هي كانه بين اقواس متبع او مفروض انه المراة تاخذها داخل مجتمعنا، اللي هي جدا تقليدية، اللي هي جدا محافظة. الشغلة الثانية مكانه الاسرة عندنا، مكانه الاسرة اللي هي عندها كثير اهمية كبيرة في حياة المرأة وفي حياة الفرد بشكل عام. يعني لما المرأة الفلسطينية بدها تقرر بتكون معنفة، والنسبة هي اليوم المعطيات بتحكي أنه كل امرأة ثالثة هي بتمرق تجربة معينة، هي معنفة وبتمرق نوع معين من أنواع العنف في الحيز العام وكمان بالحيز الخاص. فهاي جانب واحد. الجانب الثاني لما بنحكي على كل قضية السياق الاجتماعي، بنحكي كمان على التوقعات من المرأة العربية، أنه لما هي بدها تخترق دائرة العنف اللي هي موجودة فيها، إن كان من زوجها، إن كان من عيلتها، إن كان من أخوها، إن كان من البيئة المحيطة إلها، في توقع معين لمين تتوجه، كيف تتوجه، مسموح إلها بين أقواس أنه أول إشي هي تتوجه لمساعدة داخل الأسرة، داخل العيلة، ما تطلع كل قضية مشاكلنا العربية لسياق اللي هو أوسع للخدمات اللي هي موجودة، اللي هي تتمثل أنه هي جزء من الدولة، الدولة اللي هي تعتبر بالنسبة للمجتمع الفلسطيني هو مؤسسة اللي هي غير منصفة، هي قامعة، بتعطيش الخدمات المناسبة. فهيك بنشوف أنه قضية السياق الاجتماعي هو جدا مربوط بكل قضية كمان السياق السياسي. جانب ثاني إذا بدنا نحكي عنه كل قضية التوقعات، كل قضية كمان إحنا كمجتمع فلسطيني بنحاول نحل مشاكلنا داخل الأسرة، داخل العيلة، داخل البيئة، داخل المحيط اللي إحنا موجودين فيه، وبنفضل إنه إحنا نحاول حتى لو بدنا نطلع ونتوجه لمساعدة لخدمات خارجية، بنفضل انه نروح تكون مؤسسات اللي هي نحسها هي جزء من هويتنا، جزء من مين إحنا. يعني كثير مثلا من المقابلات اللي عملتها كانوا يقولوا النساء احنا بنفضل انه يكون في مساعدة من خلال خدمات ومؤسسات اللي هي عربية من داخل مجتمعنا، لكن نطلب انه كمان هاي الخدمات، كمان هاي المؤسسات، كمان المساعدة اللي بتقدم لنا اياها تكون هي تتناسب مع واقعنا، مع احتياجاتنا احنا كمجتمع عربي فلسطيني، ويتفهم المحل اللي احنا موجودات فيه. يعني ما يسقطوا علينا خدمات اللي هي غير ملائمة لمجتمعنا بس لمجرد أنه إحنا بنقول أنه إحنا بدنا نساعد النساء. هذا جانب آخر بكل قضية السياق الاجتماعي. في نقطة كتير مهمة بكل قضية العنف، هي كل قضية السترة اللي إحنا بنسميها بالعربي السترة، العيب، الممنوع، كل ما يسمى كمان شرف العيلة. يعني أغلب النساء العربيات بالأخص بالبحث اللي أنا عملته، كانت واحدة من الإشكاليات الأساسية اللي حكوا عليها هو خوفهم كسر أو تصريح على أنه هم معنفات. السبب الأساسي هو الخوف من الفضيحة، الخوف من أنه الناس اللي حوالين أنه يعرفوا عنها أنه هي معنفة، لأنه مش مهم حتى لو هي معنفة بذهنها كيف ما هي بتشوف، هي عارفة أنه راح يلوموها، راح يلوموها، راح يكون إصبع الاتهام اتجاهها أنه أنت يعني معنفة، لأنه في إشي سبب معين اللي خلى الرجل أنه يكون عنيف اتجاهك. فهاي وحدة كمان من، يعني إذا بدي أدخل، هاي وحدة من الإشكاليات اللي كانت جدا جدا أساسية. وبنشوف أنه السياق السياسي العام بغذي هاي الجوانب. يعني إحنا لما نشوف اليوم في الإعلام على أي قضية بتاع تعنيف نساء، أو إذا بدنا ناخذ على سبيل المثال قضايا قتل النساء العربيات، أول إشي بنشوفه في الإعلام أو في الهاي قتل على خلفية ما، على خلفية شرف العيلة، okay؟ طوالي هاي أول إشي إحنا بنشوفه. لكن إذا بنشوف على قضايا نساء تانية من مجتمعات تانية، بيكون أنه التعريف على كل قضية القتل أو العنف إلها حتى تعريفات ومسميات تانية. قتلت على خلفية، عادة بيستعملوا ركع رومانتي، بدي أحاول أني أترجمها من العربي، بسبب مشاكل في الصعيد العاطفي. يعني أكثر شيء إنساني هناك كان كل قضية القتل. وعند المجتمع العربي الفلسطيني هي على خلفية ما يسمى شرف العيلة. يعني في مشكلة بهذا المجتمع بشكل خاص، لأنه مجتمع أبوي ذكوري متخلف من أقواس أنا يعني بحطها، عشان هيك العنف والقتل ضد النساء. فكتير مهم أنه إحنا لما بدنا نحاول نفهم ونحلل مشكلة النساء الفلسطينيات المعنفات، إن كان في داخل العيلة، إن كان في البيئة اللي هي موجودة فيها، إن كان في الحيز كمان العام، من خلال المؤسسات، الخدمات وما شابه، كتير مهم أنه نشوف السياق العام اللي إحنا بنعيشه، كمان الاجتماعي وكمان السياسي. فعشان هيك المنطلق اليوم كمان لكل قضية تعريف العنف ضد النساء هو يشمل أنواع مختلفة، ممكن يكون التعنيف الجسدي، النفسي، الكلامي. كم زمان طيب. كمان نحكي على التعنيف المجتمعي اللي أنا قبل كمان ذكرت عنه، أنه كيف كل قضية التعامل تبعت البيئة العامة اللي إحنا من بنعيشها، اللي هي حوالين المرأة، كمان كيف تتعامل مع قضيتها لكونها معنفة، كيف بيكون ردود فعلها إلها. هل أنت بحق لك أنك تيجي تقولي أني أنت موجودة بمشكلة، ولا أنت لازم تسكتي ولازم أنت تتحملي ولازم تسألي حالك أسئلة ليش أنت معنفة؟ يمكن أنه أنت ما قمتيش في أدوارك اللي متبع، أنك أنت يمكن في إشي كان مش مزبوط في دورك بالأمومة، بدورك كزوجة. هذا جانب تاني. الجانب الآخر اللي كتير مهم كمان أنت اللي حكيت عنه، هو كل قضية السياق الثقافي السياسي، يعني كل قضية شو نوعية الخدمات اللي موجودة والمقدمة للنساء الفلسطينيات. هل هي خدمات عن جد اللي هي مبنية لبنية مجتمعنا، للعائلة، للتوقعات تبعت النساء المعنفات بشكل عام؟ هل كمان كل قضية الخدمات اللي هي مش بس بما يتعلق بتعنيف المرأة اللي عشان تطلع من دائرة العنف، هل في خدمات اللي بتحاول أنه تحسن من مكانة المرأة الفلسطينية بشكل عام، إن كان كيف ما حكيت قبل كل قضية وضعها الاقتصادي، وضعها الاجتماعي، فرص العمل؟ وإحنا بنعرف أنه هذا الجانب، أنه وضع النساء الفلسطينيات في دولة إسرائيل مقارنة مع النساء اليهوديات وغير اليهوديات كمان اللي هم مش فلسطينيات، وضع النساء الفلسطينيات يزداد سوء. يعني إذا بنطلع على التقارير بالسنوات الأخيرة بتفرجي أنه في تزايد في نسبة الفقر على الأغلب عند النساء والأطفال الفلسطينيين. يعني إذا مش غلطانة تقريبا فوق ال 51% من نسائنا وأطفالنا في المجتمع الفلسطيني هم موجودين ما تحت خط الفقر. فهاي كل هاي الجوانب إذا نطلع على كل قضية كمان كل قضية العمل وفرص العمل اللي هي متاحة والموجودة، مش بس فقط في المدن، إنما كمان في القرى وكمان في المدن العربية اللي ما تسمى مختلطة، اللي بنشوف أنه للمرأة اليهودية بنفس البلد عندها إمكانيات أكثر متاحة إلها، اللي بتساعدها أنه تتقدم، بتساعدها أنه تتمكن، بتساعدها أنه تواجه الظروف الحياتية اللي هي موجودة فيها وكمان العنف الموجه إلها. لكن المرأة الفلسطينية بسبب ظروفها الكلية، انه هي بس بتشوف انه وضعها يزداد سوء، فهي بتفضل. هلا المرأة العربية بتقول لك طب انا ما فيش عندي امكانيات، لا عمل، لا تنقل، لا تعليم، لا خدمات اللي هي متاحة لي، فانا برجع خطوة لورا، بفضل انه انا اخلي قضيتي ومشكلتي داخل العيلة، داخل مجتمعي، ومش راح اطلع لبرا، لانه اللي برا مش راح يساعدني، مش راح يخليني اني اكون في محل اكثر منصف، في محل اللي هو يتلائم مع احتياجاتي كمرأة عربية. يعني واحدة من الأصوات، وهون بدي أحاول أنه أنهي المداخلة، يعني من خلال المقابلات اللي عملتها 23 مقابلة مع نساء من مختلف مجتمعنا الفلسطيني في الداخل، قالوا لي بشكل واضح وقاطع أنه إحنا لما رحنا عشان إن كان وصلنا للشؤون أو لعاملة اجتماعية أو حتى لمؤسسة اللي هي فكرنا أنه تساعدنا، الاقتراح كان أنه نروح على ملجأ للنساء المعنفات، هو بالنسبة إلنا مرفوض. فهل النساء لما المرأة العربية بتقول أنه أنا الخدمة اللي أنتم بتحاولوا تعطوني إياها أني أروح على ملجأ هي مش مناسبة، هل تسمى امرأة اللي هي رافضة الخدمات، ولا الخدمات اللي تقدم إلها هي غير متلائمة لا تتحاكى مع واقعها؟ فهذا اللي كتير مهم أنه نحاول أنه نفهم هاي المفاهيم، وهذا اللي أنا بقصد فيه كل قضية السياق الاجتماعي والسياسي اللي هم مربوطين ببعض، وهم بغذوا واحد الثاني وبغذوا وبرعرعوا كل قضية العنف ضد النساء الفلسطينيات. תודה רבה. הדוברת הבאה היא עתידל אבו עיש, פעילה ורכזת פרויקטים בארגון מען, פורום ארגוני הנשים הערביות בנגב. مساء الخير، اسمي اعتدال أبو عايش من قرية اللقية في النقب. كتكملة لكلام رغدة اللي كان شمولي بشكل جميل، حابة مش حابة أعيد على النقاط اللي حكتهم، لكن حابة إني أركز على البيت والعنف في المجتمع البدوي في النقب، وعلى خلفية من أسباب عديدة اللي راح أذكرها، وعلى خلفية هدم البيوت اللي متكررة ل 45 قرية غير معترف فيها، مع قدوم الاحتلال طبعا وصادرة الأراضي من سكان النقب اللي هم معروفين إنه مجتمعهم هو مجتمع يعتمد على الزراعة وتربية المواشي، فاقتلاعهم من الأرض ومن نمط الحياة اللي كانوا عايشينه أدى لزعزعة طبعا في داخل المجتمع. وهالشيء لما رجعوا كان أغلب الأراضي مأخوذة، أغلب الموارد مأخوذة، فهذا الشيء أدى لفراغ تام في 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 كل الحيز العام في النقب، إن كان عند الرجال والنساء، لأن النساء كانن جدا فاعلات، فإن كانن مسؤولات عن الاقتصاد للبيت كله، وكان يساعدن في تربية المواشي وفي الزراعة وما إلى ذلك. تبعيات هذه الحالة إنه تم انتزاع الأرض زي ما قلت بشكل طبيعي بيؤدي لفراغ، بيؤدي لعطل عن العمل، وهالشيء بيؤدي لتواجد الرجل في البيت بدون عمل، تواجد المرأة بدون عمل. وبلاش نحكي إنه اثنين مع بعض في البيت إيش يعني إيش الشيء هذا ممكن يؤدي. فإحنا بنعرف إنه البيت بشكل عام هو الحيز الخاص للمرأة في والمسكن الآمن، وسلب هذا الحيز أو تهديده طبعا بيؤدي لزعزعة الأمن الشخصي للعائلة، للمرأة، للرجل نفسه. ففي القرى الغير معترف فيها البيوت معرضة بشكل دائم للهدم. هذه الزعزعة تولد عنف داخلي داخل الأسرة نفسها بين الرجل، بتمشي حسب الحلقة الأقوى، يهدد الحلقة الأضعف، فالرجل يهدد المرأة ويعنفها، والمرأة بدورها تهدد الحلقة الأضعف وهي الأولاد في البيت. طبعا الطريقة التي تهدم فيها البيوت، أعتقد أن الموضوع يعني لا يخفى على أي أحد، تتم في ساعات باكرة جدا من الصباح. تصل قوات كبيرة من الشرطة ومن المسؤولين ليهدوا البيت اللي بيهدد أمن الدولة هذا، فبيهدد باقتباس. طبعا هذا الوضع بيؤدي لحالة زعزعة، بيؤدي لحالة خوف. والوضع هذا انه الطريقة اللي بيدخلوا فيها للبيوت، وحالات كثيرة ما بتمكن الأهالي حتى انه ياخذوا أغراضهم الشخصية بدون سابق إنذار، هذا بحد ذاته عنف. فلما الرجل يشوف هالشيء، الطفل يشوف هالشيء، المرأة بيشوف هالشيء، هذا بولد كل العنف اللي شافوه قدامه بيتم امتصاصه داخليا. فالرجل لما يكون ما عنده بيت، واحنا نعرف المجتمع النقباوي هو مجتمع ذكوري، فلما تسلب قوة الرجل وسيطرته كونه رب البيت وحامي البيت، فما بيقدر يواجه السلطات، ما بيقدر يواجه الشرطة، لأن ما في إيده أي إمكانيات ليواجه. فوين بيتم تفريغ العنف؟ بيتم تفريغ العنف على المرأة نفسها، على البيت نفسه، وبدور المرأة بتفرغ على الأطفال تبعنا. لأنها هي العائلة بتظلها بعد الهدم وبعد سلب الموارد، العائلة هي المكان والمتنفس الوحيد للعائلات. بشكل عام أسباب العنف ضد المرأة العربية في النقب لا تتوقف فقط على هدم البيوت، فعندك العنف الجسدي العاطفي والجنسي على حد سواء، اللي هن كمان ما بيختلفوا بشكل جوهري عن العنف ضد النساء بشكل عام في العالم وفي مجتمعات أخرى، لكن زي ما بيقولوا تعددت الأسباب والموت واحد. بجوز أسبابنا للعنف مختلفة أو درجتها أعلى أو أقل، لكن الأسباب هي نفس الأسباب. بالرغم من العمل اللي بتبذل الجمعيات النسائية في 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 النقب والنجاح المحدود، يعني نجاحنا جدا محدود، لكن الأسباب الكاملة لأسباب العنف والدواعي للعنف ضد النساء والأطفال غير معروفة، ولا توجد إحصائيات ثابتة لهالشيء، لأنه الإشي هذا طابو، يعني مش كل النساء الأسباب اللي ذكرتهن رغد، كونه ننظر للدولة كاحتلال، الخدمات غير متوفرة بلغتنا، غير متوفرة باحتياجات تلائمنا، فلهيك النساء هذا الشيء بيؤدي لكثير نساء ما يتوجهن لطلب المساعدة. عشان هيك ما فيش إحصائيات ثابتة لتدلنا للعدد الصحيح أو للأسباب الصحيحة. كمان المرأة لما تتوجه في المجتمع البدوي ويمكن بشكل عام كمان لما تتوجه للشرطة بيتم نبذها من المجتمع، فبيصير وصمة عار عليها لأنها طلعت. وغير هيك في نسبة كبيرة من المراكز الشرطة لما تصل النساء خصوصا في المجتمع البدوي، لما تصل النساء لمركز الشرطة، الشرطة بيقوموا بدور وسيط، وسيط كحل، وسيط صلح بين المرأة وزوجها، وكثير قضايا ما بتوصل للمحاكم وبتتسكر في مراكز الشرطة. لهيك الإحصائيات غير ثابتة، ولهيك ظاهرة العنف بتتفشى وما فيش إلها حد، حتى بلاش نحكي على حد لأنه هالإشي بده شغل كثير، لكن ما فيش معالجة بناءة لكل قضية العنف. لهيك أنا راح أعتمد على دراسة صارت بال2005 من قبل جمعية المرأة العاملة للتنمية، اللي هي ذكرت أسباب رئيسية لظاهرة العنف في المجتمع العربي في النقب، وإنه ما بنقدر نفصل ظاهرة العنف عن السياق العام للحياة في النقب أو للحياة في الدولة بشكل عام وفي النقب بشكل خاص، وفي خصيصا في القرى الغير معترف فيها. كون انشغال المجتمع البدوي في لقمة عيشه، لا يوجد مدارس، لا يوجد مياه، لا يوجد كهرباء، لا يوجد خدمات صحية، لا يوجد أي أساسيات لكوننا بشر في القرى الغير معترف فيها. لكن الناس مشغولين في حياتهم، مشغولين أن يمرروا اليوم، يوم ورا يوم، عايشين يوم بيوم، فانشغالهم جدا جدا بعيد كل البعد عن التقدم، إن كان في المجال الاجتماعي، في المجال السياسي، في الاقتصاد. فيتم إقصائهم، ممكن أنه مش بشكل مباشر أنا أقصيك باسمك، لكن يتم إقصائهم ببرمجة، ببرنامج ثابت اللي هو يبدأ من كونك غير معترف فيك. فهالشيء هذا بيؤدي لاقصائنا، اقصاء القرى غير معترف فيها من كل القرن 21. تعال نحكي في زوايا عديدة. حسب الدراسة، الدراسة بتذكر أكثر من هدف، بتذكر أكثر من سبب. السبب نمط حياة ذكوري، نمط حياة ذكوري. المجتمع البدوي في النقب هو مجتمع ذكوري، أسس اجتماعية بتكرس الدونية بين الذكر والأنثى عن طريق من النشأة، من نشأة الطفلة وهي معروف حتى من وقت ما تحمل المرأة بيقولوا ولد ولا بنت، وبيتم بيتم تنميط هل الشيء هذا. إذا ولد معناته المرأة صاحبة تحصل على تقدير أكبر من كونها جلبت بنت. كمان كل الممارسات وكأنها كل الممارسات ضد المرأة من ناحية السلطة الذكورية، المرأة بتاخدها في المجتمع البدوي كأنه قدرها، يعني إشي لازم تستسلم له من كثير أسباب اللي هن عدم وعيها، لا يوجد وعي لكون أغلب النساء في القرى غير معترف فيها، هن أميات ما وصلن المدارس، ما وصلن المدارس لأن ما فيش مدارس في القرى غير معترف فيها، ولأن ما فيش طرقات ليوصلون للمدارس في القرى المعترف فيها. وكمان الأسباب اللي هو المجتمع الذكوري اللي ما راح يخلي بنته يوميا تسافر تقريبا ساعة ونص وما فيش مواصلات، ما فيش طرق، كيف تسافر؟ فكل هالأشياء هذولا أدن للمرأة أنها تستسلم إنه هذا قدري، أنا لازم أتقبل الشيء هذا، والشيء هذا بيولد العنف داخل العيلة. أنا كمان ما عندها الوعي التام لتقول للرجل لا، لتقول له الإشي هذا مش صحيح اللي أنت بتسويه. فهي زي ما قلت إنه مخدته قدرها. كمان حكيت إنه صعب عليها تلجأ للمساعدة والحماية من مصادر خارج إطار العائلة. تعود للأسباب لمواجهات التقاليد الدينية والاجتماعية، لأنه أنا كيف بدي أطلع أروح على الشرطة قدام أبوي؟ كيف أشتكي على أهلي؟ من ناحية دينية، نصوص في الدين تؤدي إلى طاعة الرجل، المرأة تعاقب إذا لم تطع الرجل في كذا وكذا. فكل الأشياء هذول إن كان شرعي اجتماعي، كل الأسباب هذول بيؤدي للمرأة أنها لا بتخاف وبتعطي الحق لكل التركيبة الجندريالية اللي بتميزنا واللي بتخلينا إنه أقل رتبة من الرجل، وبهذا بنبرر له كل العنف اللي بيتم اتجاهنا. الشيء هذا بأدي كمان للوصمة الاجتماعية اللي هي موصومة من أساسنا، إنه أنا مهما يصير في ممنوع أقول لا، لأنه أنا موجودة لراحة الإنسان هذا. فكمان في الظروف الاقتصادية والاجتماعية اللي هي رغد كمان حكت عنها كثير، عدم توافر الخدمات، كمان مستوى التعليم المتدني اللي حكيت عنه، العنف الاجتماعي. فاحنا بنشوف انه امامنا صورة صعبة لواقع العرب سكان النقب، النساء والاطفال دائرة كلها حلقة مفرغة، الاضعف بيتقوى على الاقوى، بيتقوى على الاضعف. الدولة ما بتسوي شيء في اي، ما بتعمل اي مجهود للحد من هالظاهرة. طبعا المرأة العربية تواجه نوعين من العنف، عنف كونها جزء من مجتمع بدوي يتعرض للعنف والضغط من قبل الحكومات، وعنف طبعا داخلي من داخل الأسرة ومن داخل العائلة. فالشيء هذا بيؤدي لها، بتصفي بالأخير هي المتلقية لكل شيء ولا تعطي، ليس لأن ما عندها شيء تعطيه، ببساطة لأنه ما عندها الموارد لتعطي. فبيتم أنه كل تغطية الحكومة والشرطة والمراكز والخدمات الاجتماعية بتقصي المرأة العربية في النقب من كل الموارد ومن كل المساعدات اللي ممكن توصلها. فأنا حابة أنه بالفرصة هذه أنه يصير أكثر عمل على توعية النساء لكل قضية العنف، يتم كمان وعي لموضوع العنف من جيل مبكر عند الأطفال وعند البنين والبنات من جيل مبكر. لازم نزرع فيهم الفكرة والبذرة من جيل مبكر، لأنه إذا صار جيل متأخر صعب علينا نغير. كمان إرصاد ميزانيات لازم للشيء هذا يصير، من شان إن كان المجتمع يشتغل على الشيء، الجمعيات، المؤسسات، كله يشتغل على هذا الموضوع. كمان إنه السلطة التنفيذية زي تعال نقول تشوف شغلها، يعني ما بينفع إنه نغمض عيوننا ونقول ما فيش مشكلة، المشكلة لو غمضنا عيوننا المشكلة موجودة، بس إحنا بنضحك على نفسنا. فبتمنى إن نلتقي بالمؤتمر الثاني الثالث، ما بعرف، وإحنا في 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 سيرورة تغيير، وإن شاء الله يكون تحسن. فشكرا لكم على الاستماع. תודה. הסיומת שלך הזכירה לי שראיתי בפייסבוק שהעלתה איזו סטודנטית אמריקאית, מין, היא צילמה את עצמה כשהיא כותבת שה- Don't rape, אל תאנסו, והיא סיפרה שכשהיא הגיעה לאוניברסיטה, אז לוקחים אותם, את כל הסטודנטים, להכשרה, איפה הספרייה נמצאת, ואיפה הכיתות נמצאות, ואיך אפשר לקבל עזרה, ואחד מהסדנאות שעשו שם זה סדנאות לנשים, איך להימנע מאונס. ומה שהיא אמרה, שזה במקום שהם יעשו הדרכות לסטודנטים, פשוט אל תאנסו, זה בערך הפתרון היותר הגיוני. הדוברת הבאה שלנו היא פרידה שעבן, היא פעילה נגד הריסות בתים בכפר הבלתי מוכר דהמש. مساء الخير للجميع. مساء الخير للجميع، عرب طوب لكلام. أنا فريدة شعبان من دهمش. دهمش قرية غير معترف فيها، واقعة بين اللد والرملة. فيها تقريبا 70 ل 80 بيت. أنا 8 سنين تقريبا عايشة العنف من قبل السلطات. هذا إشي يعني كتير كتير تعبنا. بلش من أول أمر هدم، ومن هون لقيت حالي إني أنا خلص بعملش ولا إشي غير إني أدافع عن بيتي ضد الهدم، وغير إني أدافع عن الأولاد، وأدافع إنه يضل هالبيت زي ما هو، زي ما كان. بدينا قبل كم تقريباً، أربع، بال2007 أجوا يهدموا لنا. من هون إحنا من أول مرة لما أجوا يهدموا إحنا صرنا مستهدفين. إيش يعني مستهدفين؟ هاي المؤسسة أو السلطات ممنوع الواحد يقولهم لا. أنت قلت لا، إشي ما عجبكاش وقلت لا، أنت هون بتصير على طول بتصير مستهدف. هذا إشي أنا عشته ومن تجربة ومش سر بالمرة. لما أجوا يهدموا أنا قررت إني أنا مش راح أطلع من البيت. إذا بيهدموا خليهم يهدموا البيت على راسي، أنا مش طالعة من البيت. هذا كان قراري، وما ما يعني ما ناقشتش هذا الإشي مع أولادي، لأنه هم بيجوا زي ما حكوا، بيجوا فجأة، ولا واحد بيكون عارف إمتى بيوصلوا، وبيجوا بساعات كتير بدري، بيجوا الصبح بدري عشان الواحد كمان يا يكون تعبان يا يكون مش محضر حاله لسه. هلا شفت إنه الأولاد، حتى أصغر واحد في أولادي قرر إنه كمان أنا مش طالع، والتاني كمان أنا مش طالع، وجوزي مش طالع. المهم إنه كليتنا مش قابلين نطلع من الدار. من هون صاروا يطلعوا لواحد واحد فينا إنه أنت قلت لا، أنت قلت لا. هون بالمؤسسة بالكيان هذا يعني مصيبة إنك تقول لا. أجوا يهدموا، أنت لازم تطلع من البيت وتقول لهم تفضلوا اهدموا. من يومتها بعد ما احنا ضلينا بالبيت وقررنا انه ما نطلعش، حاولوا انه يقنعوا الاولاد انهم يطلعوا، كمان الاولاد ما قبلوش يطلعوا. اجوا بعد ما وصل قرار من المحكمة انه يأجلوا امر الهدم، اول اشي بلشوا فينا انه سجنوا جوزي. سجنوه، قلنا يلا، دايما هم عادة بيبدا العنف باوامر الهدم من السجن. اول اشي بيسجنوا الرجال عادة، وبعدين إذا النساء ما قبلوش يطلعوا والأولاد، فيش عندهم فرق على فكرة بين أولاد وبين نساء، هذا كله واحد عندهم. يعني أول شيء بيبدأ بأنهم بيبدوا يدفشوا بالوحدة ولا بالولد، وكمان مستعدين إنه يمسكوا الواحد يحملوه ويزتوه برا، بتفرقش معهم. بكل أنواع العنف اللي بتقدروا تتخيلوه هم بيتعاملوا فيه. هلا بعد ما سجنوا جوزي انا قلت خلص يمكن سجنوا جوزي، هلقيت في امر من المحكمة، كمان امر المحكمة كان بالنسبة لهم يعني حسب راي اللي كان مسؤول غاضي عن الامر الهدم اللي كان جاي بعرفش من وين، قال هذا بالنسبة الي ورقة، هذا بقولش الي ولا اشي. طيب اما لما اجى قرار من المحكمة انجبروا هم ان يروحوا، قلت خلص مع هيك انه روحوا وخلص عدوا جوزي بيروح. اتضح انهم جوزي اللي كان قاعد بالبيت وحاول انه حاول انه يدافع عن بيته ويدافع عن اولاده، هو صار متهم إنه هو قالوا هيفي سكناه على أولاده، أنت مهفي سكناه على أولادك، أنت يعني أنت خطر على أولادك. بعدها ما اكتفوش بهيك، بالليل أجوا كمان يسجنوا الأولاد، أجوا كمان أنا يسجنوني. حاولت أنا يعني إني ما أطلعش معاهم وهاد، بس يعني زبطت معاي إني أنا طلعت من حالي، يعني هذا أقل إشي قدرت أسويه إني أنا طلعت من حالي، ما قبلتش أطلع معاهم. أما يعني كمان وصلت لمركز البوليس، ومن غاد كمان أنا ما اكتفوش. وأول إشي قال لي إياه بعد ما حققت معاي وحدة، أجى الضابط اللي كان مسؤول عن الأمر، إنه هو كان مسؤول عن الهدم أيامها، قال لي أنتوا يعني فكرتوا حالكم زلام امبارح؟ أنا هم بيطلعوا على فكرة للمرأة خاصة بالمجتمع العربي إنها إشي هالقد ضعيف، بيطلعوا إنه المرأة العربية هي مرأة ضعيفة، هي مرأة بنضحك عليها، هي المرأة، مع إنه يعني أنا بقول إنه عندهم غلط كبير، هم زي ما بيقولوها ما تعمت عتمام. هلا هلقيت أول إشي هو جرب يبعدني عن البيت أسبوعين، حلو، بس أنا ما قبلتش، الأحلى إني أنا ما قبلتش. قلت له مين أنت عشان تبعدني أسبوعين عن البيت؟ يعني عندي داري أولادي، بقول لي أولادك بيقدروا يرتموا في الشارع. قلت له أولادي بيرتموش بالشارع من أمر واحد مثلك، أنا بروح على المحكمة واللي بكرر الحكم، مع إني أنا كمان يعني من تجربة كمان أنا ما عنديش هالقد، بأمنش هالقد في إنه في إنصاف. المهم إني أنا رحت على المحكمة، قال لي من هون بدي أوديك على أبو كبير، خدوها وخليها من غاد، بعتوها على المحكمة. فكر إنه يعني بهذا الإشي هو بهيني ولا بذلني ولا. قلت له اطلع يعني انت لو تخويف، هو ما فكرش يخوفني لانه هم بيعرفوا منيح منيح اللي واقف قدامهم. انا يمكن ابعد ما يكون انه هو خوفني. هلقيت قلت له انت عارف بدي اقول لك شيء، انا لما توديني على ابو كبير انت بدك تعمل لي معروف. بقول لي كيف؟ قلت له لاني انا من امبارح ما نمتش، ومن الفرحة اللي كانت لما انتوا روحتوا كل الناس كل الحارة عندنا واغلبيه اهل اللد كانوا واقفين وكانوا محتفلين، وانجبرت اضل واقفة معاهم للثلاثه 4 وش الصبح، وانا عن جد كثير تعبانة، ووديني خليني انام شوي. المهم هو ما بعرفش ليش قرر انه ما يودينيش، فكر انه بده يعمل لي معروف، قال لك بلا منه هالمعروف اللي بدي اسوي لها اياه. ودوني على المحكمة، والحاكم يعني قال انه كل بني ادم يعني واجبه، الام الاب واجبهم انه يحافظوا على اولادهم وعلى بيتهم، ويعني يومتها احنا طلعنا. طيب هلأ كيف كيف انا كيف انا بربط الهدم بالعنف؟ احنا زي ما قلت احنا عن جد صرنا مستهدفين، يعني لأبسط الأمور. مرة بشوفوا أولادي، واحد من أولادي مع أكم من ولد من المدرسة، بيسألوهم أنتوا ليش مروحين المدرسة؟ هيك يعني بتحركشوا فيهم زي ما بيقولوها بالعامية. يعني أنت سألوا الأولاد إيش أساميهم، لما ابني قال أنا كيان شعبان، على طول قال له أنت كيان شعبان من علي ومن فريدة ومن دهمش؟ قال له بالضبط، قال له بالضبط. على طول فلت الأولاد هدولاك واستلموا من تفتيش شنطة، من مضايقة، من كل اللي بدكم إياه. هلا إحنا من يومتها صح إنه في مجتمع زي ما قالوا إنه مجتمع رجولي بس ذكوري، بس أنا لقيت إنه الدعم أكثر إشي أجى من جهة جوزي وأولادي. أولها شوي يعني الأولاد يعني ياما أنت طول الوقت بريت البيت، ياما بعدين صاروا يعرفوا إني أنا بريت البيت لهدف، إني أنا قاعدة بدافع عن البيت اللي هو لازم يكون أكثر محل أمان للأسرة هو البيت. الواحد بيرجع من تعبه من شغله تعبان بيروح يتريح في البيت، بيرجع من المدرسة بدهم يتريحوا في البيت، البيت هو المحل الأكثر إشي أمان. هاي السلطات سوت لنا إحنا بالعكس، إنه إحنا حسينا إنه بيوم من الأيام ولا بكل لحظة بكل ساعة بكل يوم محتمل إنه هذا كليته يروح من بين إيدينا، اللي إحنا بنيناه بسنين إنه محتمل إنه تصحى ما تلاقيش ولا إشي. صار يعني البيت بالنسبة لنا صار إشي إحنا صار زي كمان يعني بدي أقول إنه بجوز عبء كمان، إنه كل شغلنا الشاغل صار إنه إحنا ندير بالنا على هالبيت. كل إشي بنسويه صار مربوط بالبيت، إذا كان طلعات ممنوع نطلع، رحل للأولاد ممنوع رحل للأولاد، إحنا كنا طول الوقت لازم نكون متواجدين بالبيت عشان ما نطلعش نرجع نلاقي بيتنا مهدوم. طول الوقت إحنا لعند يعني كانت عطلة للأولاد، وبعد العطلة لما بلشوا التعليم أنا لما بيكون أمر هدم أنا ببعتش أولادي على المدرسة. 8 أولاد إلي، ال8 أولاد لازم يكونوا في البيت معاي، ممنوع نطلع من البيت، غير إنه لازم واحد يضل صاحي. إحنا أشهر كان دايما في واحد منا صاحي، نبدل بعض إنه هايهم أجوا، طول الوقت هايهم أجوا. وهذا الإشي أنا صح إنه متعب كان، أما بنفس الوقت بقوي. يعني أنا وأولادي من هاي التجربة اللي طلعنا فيه، من هاي التجربة إن إحنا كانت حياتنا حياة عادية زينا زي أي عائلة، أولادي كنت أشوفهم زيهم زي أي أولاد. أما هلأ أنا بشوف حالي وبشوف أولادي إن أقوى من غيرنا بكتير، أولادي بشوفهم أقوى من غيرهم بكتير. وهذا الإشي كمان بلاحظه بالمدرسة، يعني دايما من بين الأولاد كل ولد من أولادي لما يكون أي إشي لازم أي معلمة ولا تنتين حتى يقولوا لي قديش ابنك قوي، كيف ابنك قوي هالقد. عن جد يعني صح إنه مع إنها التجربة، صح إنه إحنا مستهدفين صرنا، وكل ما يزوروا دهمش ولا يمرقوا من الرملة للد عن طريق دهمش لازم يميلوا على دهمش ويصبحوا علينا ولا يمسوا علينا دائما. وهذا صار صح إنه صعب، أما بخلينا دائما إحنا مصحصحين مع كل الصعوبة. طيب ومن هون يعني بقول صح إنه إحنا زي ما قلت إحنا مستهدفين، وصح إنه إحنا معنفين، وصح، أما هذا بقوي. أما عنف، في عنف والهدم هو إشي يعني بلتي نفراد زي ما بقولوا من العنف. إحنا معنفين معنفين أما قوايا، وهم قوونا يعني بطريقة غير مباشرة قوونا. شكرا لكم. אוקיי, הדוברת האחרונה שלנו, ואחרי זה נפתח לשאלות מהקהל, משהו מאוד קצר, כי אין לנו הרבה זמן, משהו כמו 5 דקות. הדוברת האחרונה שלנו, נבילה אספניולי, היא פסיכולוגית, מנהלת ארגון לטפולה, ומקום 5 ברשימת חד"ש לכנסת. הדבר הכי טוב שיכול להיות בכנסת. בבקשה. مساء الخير، كيف حالكم؟ صعب هيك فوق. يعني أنا كنت محضرة حالي أحكي أفلسف عن العنف وأربط العنف في القضايا السياسية والاجتماعية، بس قبل ما أفلسف الأمور بحب إني أقول إنه فريدة نقدر ناخذ درس، ودرس اللي هو درس حقيقي لإلنا. لما في قوة ولما في الإنسان بيآمن بالقوة وبرتبط معاها، برتبط مع قوته الداخلية، هون بتبدأ الحصانة من أجل مجابهة كل الأشياء. اللي كنت بدي أبدأ بإني أتذكر لما جيت مرة على مظاهرة بال96 95، كان عندنا مظاهرة Take Back the Night، خذوا الليلة، ارجعوا الليلة إليكن. كانت مظاهرة عن العنف ضد النساء، وأنا أجيت على هالمظاهرة كانت في تل أبيب، وأنا قلت بوقتها كيف بدي أقدر آخذ الليل لما النهار بعده مش ملكي؟ كيف بدي أقدر آخذ الليل لما النساء الفلسطينيات بعدهن تحت الاحتلال والبوليس والشرطة بيقدروا يفوتوا على بيتهن بكل ساعة وبكل دقيقة؟ كيف بدنا نقدر ناخذ الليل ولما بيوتنا بعدها مش آمنة لإلنا؟ والبيت، مصطلح البيت بالعربي كتير أكبر من دار، كتير أكبر، هو مش بس المسكن، هو الكيان. يعني اليوم لما أنا باجي بحكي مع نساء في الحسينية، قرية قرية غير معترف فيها في الشمال، وبقولوا لي بنيت بيتي، بنيت بيتي، في قوة تبعت إني أنا بساهم في بناء البيت، بساهم في بناء الأمان، بساهم ببناء الاقتصاد، بساهم ببناء عيلتي. عمليا البيت بالنسبة لنا هو الحصن، تبع المرأة، الحصن تبع المجتمع. من غير فهمنا للسياق هذا ولا السياق المجتمعي والسياق التاريخي اللي حكت رغد شوي عنه من ال48 وطالع، من غير فهمنا لهذا السياق التاريخي ما بنقدر نطور نماذج إيجابية ولا نماذج صحيحة للتعامل مع العنف ضد النساء. بنقدر ننسخ، وعم ننسخ كتير، بنقدر ننسخ برامج وبنقدر نعمل فعاليات ونجند عليها أموال، ولكن إذا ما وقفنا وقفة حقيقية مع حالنا وطلعنا على رؤيتنا على بيتنا الداخلي والخارجي وبتاريخه وهويته، ما بنقدر نبني ولا أي شيء. نقدر إن نضلنا نتبكى على الوضع تبعنا وبنقول ناقصنا وناقصنا وناقصنا وناقصنا، بس إذا بنطلع على العمل النسائي الفلسطيني في داخل إسرائيل بنشوف إنه كل مؤسسة عملت إشي راحت لقوتها، بلشت في ذاتها وارتبطت مع القوة تبعتها وغيرت. وهون بدي أحكي لكم قصة تغيير أخيرة اللي صارت مع نساء الحسينية. نساء الحسينية هن قرية غير معترف فيها في الشمال. اشتغلنا في مركز الطفولة مع المجموعة، فتنا على القرية. أول ما فتنا كان ممكن نفوت ونسأل شو احتياجاتكم زي ما بيسألوا العمال الاجتماعيين، وإحنا عارفين شو الاحتياجات، إحنا عارفين إن هالقرية غير معترف فيها، ولا فيها شارع ولا فيها مي ولا فيها كهرباء ولا فيها مدرسة، والمدرسة اللي كانت انهدت والبيوت مش مبنية. فروحنا وقلنا لا، لازم نعمل شوية تغيير براسنا إحنا كمؤسسة. ورحنا سألنا شو القدرات اللي عند النساء، قلنا بدنا ننطلق من القدرات ومش من الحاجات. فروحنا ودرنا بيت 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 نسأل النساء شو القدرات تبعتكم. علشان إيش؟ عشان هاي القدرات إحنا مآمنين إنه إذا بنستعمل القدرات تبعتنا بنقدر نغير مجتمعنا. القدرات عادة إحنا بنسميهاش، عيب نحكي عن حالنا إننا قادرات، مزبوط؟ اللي بمدح نفسه بذمه الناس، فكأنه إحنا بنمدح نفسنا لما بنقول شو قدراتنا. بس إذا بنسأل بكل بيت شو أمك وأمي بتعمل بنعرف قديش في قدرات. لما أنا بعرف، أنا نمرة 7 في بيت تبع 8 بنات وولدين، أمي ضلت تجيب بنات لحديت ما أجى الولد. لما أجى الولد قالوا خلص، فأجى الثاني ولد، فصرنا إخوة 2 مع 8 بنات، وأنا نمرة 7. كل حياتي عشت على أمي ترشق البيت. ليه أمي بترشق البيت؟ ليه كانت أمي ترشق البيت؟ طول حياتي كانت أمي تخيط الفصل، تدهن يعني تطرش البيت. كيف؟ ليش؟ ليش كانت تاخذ فستان اختي وتسوي لي اياه لإلي، وفستان هذيك تحوله للي اصغر، وانا اكيف لانه فستان جديد وامي مخيطته؟ ليش؟ لانها امي تعودت. في التاريخ الفلسطيني كانت المرأة منتجة، في التاريخ الفلسطيني كانت المرأة إلها قوة لأنها كانت مشاركة في الإنتاج، وبالتالي أمي كانت تدور على هذا المحل. الأرضيات أخذوهن وما في أرض، وإحنا بالناصرة هيك هيك ما كانش عندنا أراضي. الأرضيات أخذوهن، بطل في محل للنساء إنهن يشتغلوا بالنقب. أكثر تجربة شفت يعني لما رحت على النقب أول مرة بزمان زمان زمان وأخذوني ودوروني، ما كانش عندي فكرة عن إنه كيف الزراعة كانت في النقب، ما كانش عندك فكرة شو الإنتاج اللي كان في النقب. كنت أنا بالمعلومات اللي عندي، المعلومات اللي بستقيها من الأشياء المكتوبة، والأشياء المكتوبة ما بتحكي القصة، أشياء المكتوبة بتحكيش قصتنا. ومشان هيك في حاجة إننا نكتب من جديد، في حاجة إننا نعيد كتابتنا لقصتنا ونحكي قصتنا ونحكي حكايتنا، لأنه الحكاية لما إحنا بنحكيها بتطلع أصدق وبتطلع ملاني وبتطلع شمولية وبتطلع فيها كل شيء. ولما حكت النساء في القرى الحسينية، عرب النعيم، الكمانة وكمان الغربية والشرقية، قصصهن طلعت تاريخهن. أنا إحنا كنا نقول تاريخ بالإنجليزي history، his story. في العرب عملناه قلنا her story، قصتها، تاريخنا، قصتنا كانت مختلفة. ما كانتش بس عن الحروب مثل ما هي القصص اللي بنقراها في الكتب، كانت قصتنا عن كيف بنعمل وشو بنعمل لما نبني، عن الفزعات تبعتنا وعن العونة تبعتنا، عن كيف نبني بيتنا وعن كيف بنساهم في بناء بيتنا. قصتنا كانت فيها كمان طب، قصتنا فكانت قدرات النساء كتير كبيرة لما تعرفنا عليها. جزء من المسار كان إنه النساء لازم تتعرف، مش بس تتعرف على قدراتها إلا تسميهن. فإحنا عملنا naming، سمينا القدرة، صار في حاجة لتسمية القدرة، مش بس إني أقول إني بعرف وبقدر، إلا شو بقدر. وبعدين بلشنا نسأل حالنا كيف هالقدرات بدنا نستعملها في التغيير المجتمعي. وهون أجت القصة. النساء أول ما رحنا قالوا لنا بدنا شارع. شارع؟ شو؟ شارع؟ إحنا مين؟ إحنا هالمؤسسة الصغيرة اللي ما فيش عندنا غير هالميزانيات الصغيرة، شو بدنا نعمل؟ كيف بدنا نعمل شارع؟ قالوا لنا بدنا شارع. قلنا لهن أنتوا بتقدروا تعملوا الشارع. لما نوصل للشارع أنتوا بتقدروا تعملوا الشارع. وأقول لكم عملوا شارع، عملوا شارع. واللي بيروح اليوم على الحسينية بفوت على شارع زفتي لنساء الحسينية. هاي لنساء الحسينية مش ليلى. النساء راحوا وحطوا، لما بلشوا يحكوا بدنا شارع بينهن وبين حالهن، صار في ناس اللي تشكك، انتوا شو بدكم تساووا؟ انتوا بتقدروا؟ الرجال صار لهن ابصر قديش مش قادرين. راحوا عند الرجال وقالوا لهن، وهون الفكرة الثانية، تغيير ما بيتم إلا إذا شارك فيه رجال ونساء. تغيير بالنساء لحالها بصيرش، في حاجة للتغيير من قلب المجتمع مع كل المجتمع، مع فئات المجتمع كلياتها. فالنساء راحوا للرجال وقالوا لهن بدناش تساعدونا، بس بدناش توقفوا حجر عثرة قدامنا، احنا بدنا نعمل الشارع وانتوا تيجوا معانا تدعمونا. ولما عملوا الشارع عرفوا انه يحطوهن كمان، يعطوهن منصات، مش بس يشاركوهن في النجاح. عملوا الشارع بالليل، زفتوا الشارع، لموا مصاري، داروا من بيت لبيت، لموا قرش قرش قرش، واخذوا المصاري وبنوا وعملوا الشارع. وعملوا الشارع في الحسينية بعد 7 سنوات شغل مع النساء. عملوا قبلها مراكز وفعلوا فيها أطفال ونساء القرية. والقصة طويلة بس مكتوبة في كتاب طلعناه الجمعة اللي مرقت، اسمه كلنا حكاية، اللي كاتبته جهينة حسين، اللي عمليا اشتغلت مع القرية في ال3 سنوات الأخيرة. فاللي بدي أقوله، لما بدينا على القدرات طلقنا من القدرات، قدرنا نرتبط مع قوتنا الداخلية ونفعل قوتنا الداخلية من أجل التغيير. وعملنا هذا بتوازن مع المجتمع، عملنا هذا بتوازن خطوة خطوة، لأنه كمان الرجال في قلب مجتمعنا الفلسطيني هن مضطهدين، كمان النساء والرجال في قلب مجتمعنا الفلسطيني في عنا اضطهاد، اضطهاد الدولي. ومشان هيك لما عمليا بدنا نغير بدنا ناخذ بعين الاعتبار كل هذا. إذا بدنا ناخذ التاريخ بعين الاعتبار، بدنا ناخذ الواقع الحالي والاضطهاد تبع السياسي، بدنا ناخذ الاضطهاد المجتمعي، وبدنا ناخذ الاضطهاد الاقتصادي اللي موجود. نسائنا اليوم بتطلع تشتغل في ظروف اللي مزرية، عشان في ناس بيقولوا عشان تاخذ ال1500. لا يا عمي، مش عشان تاخذ ال1500، عشان ترجع لحالها دورها ال productive، دورها المنتج في قلب مجتمعنا، عشان ترجع لحالها دورها ومكانتها في قلب البيت، عشان ترجع لحالها، لأنه فقدانها لمكانتها بقلب البيت أدى كمان لكتير قضايا. وبطل العنف بس هو عنف الرجل، صار عنف داخل المجتمع، صار عنف بقلب العيلة كلياتها. فكيف بدنا نتعامل مع العنف؟ لا لا، توعية، عندهن وعي يا حبيبتي، هن واعيات، واعيات لا إنهن بنضربوا، واعيات لأنه هذا الضرب مش حق، واعيات لأنه هذا الضرب ما بيساعد، واعيات. بس السؤال كيف الأدوات؟ شو الأدوات المتوفرة؟ شو الخدمات المتوفرة؟ شو الوسائل اللي إحنا بنقدر نعملها من أجل إنها ترتبط مع قوتها؟ لما ارتبطت فريدة مع قوتها صار البوليس يخاف منها، مش هي تخاف من البوليس. لما برتبط مع قوتي، لما أنا، وهاي كيف بدي أربطها مع قوتي؟ من غير هوية، من غير هوية فيش ارتباط مع القوة، من غير ما أعرف مين أنا، من غير ما أكون رافعة راسي بمين أنا، ما بقدر أبني شراكات يهودية عربية من غير ما أرفع، ما أعرف حالي مين أنا. بقدرش أوقف قدام. بتقول لي، كانوا يقولوا لنا إيد بتلاطمش مخرز، والله مزبوط، إيد بتلاطمش مخرز، بس إيدين مع سوا بتلاطم مخرز وبتلاطم مخرزين وبتلاطم وبتلاطم وبتلاطم. فإحنا بدنا هوية، بدنا نعزز هويتنا، نعزز هويتنا النسوية، نعزز التضامن. أحد الأشياء الأساسية اللي قالوا لنا إياها النساء في الحشمية إنه هالمحل هذا اللي بنيجي وبنجتمع فيه بعطينا قوة، لأننا بنحكي مع بعض، لأننا بنتخرف مع بعض، لأننا بنشارك بعض، ولأننا بنطور آلوات بعض. لما نتشارك، لما في تضامن، لما في مشاركة، بنقدر نتقوى من أجل مواجهة، وبتبطل القضية قضيتي لحالي، بتبطل القضية قضيتي لحالي. سنوات قلنا إحنا النسويات القضية الشخصية هي سياسية، وشرحنا وعدنا وشرحنا شو يعني الشخصي هو سياسي، شرحنا كثير عن الشخصي والسياسي. بس إحنا كنساء فلسطينيات عم نعلم درس كمان للنسويات في العالم إنه السياسي هو شخصي كمان، مش بس بكفيش نقول الشخصي هو سياسي، إلا بدنا نعمل السياسي شخصي، وبس هيك بنقدر نغير. لما بنعمل السياسي كجزء من الشخصي بنقدر نغير. وبعدين استراتيجية تانية عشان ما يقدروش، خلصت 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 عم خلصت، عم بدي بس أنكت شوي، لا بس بدي عشان يشوفوني. قاعدين بمزحوا معاي الرفاق انه صرت بخمسة، صرنا نشوفك نازله على منصة الكنيسة وجايين يسحبوك ويقولوا لك اسبانيولي اول مرة، اسبانيولي ثاني مرة، اسبانيولي ثالث مرة. فبقول لهم رح يكون عليهن صعب. منين بدهم يجروني؟ תודה. יש לנו בערך 5 דקות לשאלות מהקהל. מי שרוצה או רוצה לשאול שאלה מוזמנות. مساء الخير للجميع، يعطيكم العافية صبايا، كنتوا بتجننوا. أنا بس بدي أضيف للكل الأربعة، بدي بس أستكمل الصورة يعني كاملة. أنا ناقصني شيء واحد، يعني كل الطرح جميل ورائع. إحنا وصلنا لمرحلة إن إحنا نساء قوايا ممكنات، عندنا قوة في داخلنا إن نشتغل ونوقف ضد أي ممارسة ضدنا في تحت دولة الاحتلال. هاي عارفينها تماما، ولكن نحن بحاجة لمد جماهيري، احنا بحاجة لكل النساء الفلسطينيات في الداخل، وبحاجة لكل النساء اليهوديات الراديكال اللي هن ضد اي احتلال، حتى هن يساعدوا ويساندوا النساء الفلسطينيات في كل محل. يعني اذا احنا خدنا مثالا العراقيب، احنا بنحكي عن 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 قرى غير معترف فيها، كل يوم بيتم تهجيرها في النقب. انا بقول لما بشوف امرأة بالنقب قوية، عندها قوة من داخلها وعارفة وفاهمة بالضبط دورها، هي معنفة، نعم هي معنفة، هي بتعرف انها معنفة، واعية لذاتها انها معنفة، ولكن ما عندهاش الوقت حتى انها تناضل ضد هذا العنف. ليش؟ لانه احنا النساء الفلسطينيات من العشرينات وقبل العشرينات واحنا بنناضل ضد الانتداب البريطاني، وبنناضل هلا ضد الاحتلال الاسرائيلي، بنناضل على كل الاصعدة. فيش عندنا وقت حتى اننا نفكر بانفسنا، فيش عندنا الوقت حتى نفكر بتغيير اجتماعي، وبالتالي يجب ان نغير سياسيا حتى نغير اجتماعيا، والاثنين بمسارين مع بعضهن البعض. يعني إذا أنا موجودة بالنقب، كل نساء النقب القوايا اللي بوقفوا للجرافات وبوقفوا للشرطة وبوقفوا للممارسات الإسرائيلية بحاجة لمد فلسطيني كامل حتى إنه يوقف هذه الممارسات. إحنا ما بنقدر، ما بيقدروا يوقفوا لحالهم، وبالتالي وين الباقي؟ إذا إحنا مآمنين بالتغيير، إذا إحنا مآمنين إنه إحنا لازم إحنا نوقف لهذا القمع، وين إحنا موجودات منه كله؟ وين موجودات المؤسسات النسوية؟ أنا بدي أطرح هذا السؤال على كل المؤسسات النسوية، على كل الأحزاب، على كل المنظمات، وين انتو؟ احنا مش بكفي ان نوقف على منصات ونقول احنا بدنا تغيير، يجب ان نذهب الى الحقل، الى الشارع، يجب ان نقاوم السياسة الاسرائيلية حتى هدول النساء الموجودات بالقرى غير معترف فيها باي بلد، باي بلد، بالرملة، بيافا، حتى انهم يستطيعوا انهم يصمدوا ويضلهم على ارضهم ويكونوا كل الوقت بصراع على ارضهم ويصمدوا على ارضهم. شكرا. المزبوط انه انا كمان طبعا بحب اقول لكم يعطيكم الف عافية وانتم نساء قويات، وانه يا ويلنا لو طلبنا المساواة مع الرجل لانه وضعه مش افضل. بس وعندي كثير ملاحظات من ناحية ثانية، بس فيش وقت. اما بدي امشي بالعكس، يعني من نبيلة او محاسن التضامن، يعني علاقتنا مع النساء اليهوديات علاقة فئة نساء مضطهدات مع فئة نساء ممكنات، نسعى إلى تضامنهن. إنه إمتى تحرروا النساء اليهوديات؟ هل يعني النساء اليهوديات تحرروا وإحنا معناش خبر؟ مثلا وين مشروع التحرر المشترك؟ إذا انطلقنا من فرضية إنه لا، النساء اليهوديات مش بوضع أفضل، مع الأخذ بالحسبان أمور تتعلق بوضع النساء العربيات، ولكن هون أنا بدي أبلش في وضع النساء العربيات الفلسطينيات. يعني وهيك بدي أحكيها بشكل مش كتير مألوف. بدي أحكي عن الخطاب النسوي النيوليبرالي، حتى مش الليبرالي، المستورد، واللي بيتعاطى مع ثقافة المجتمعات العربية على إنه هي السبب الوحيد تقريباً لمأساة النساء العربيات. وفي برامج تثقيفية، في وزير ثقافي عالمي قاعد من أيام كولين باول ومشروع التحول الديمقراطي، وبند المرأة عليه كل الوقت. بس مرت كتير سنوات، مش لازم نسأل حالنا ليش مش عم نتقدم؟ تعال نشوف المجتمع العربي شو صار فيه، مشان نشوف إن مشكلة النساء لازم دايما، ضروري دايما، ولو إنه بده يبين شعاراتي، مبين كليشيه لأنه تركناه، مبين كليشيه لأنه هجرناه، مسألة ترابط النضال القومي والطبقي والنسوي مع بعض تبحث بشكل جدي، ويبحث موقع النساء اليهوديات في إطار نضالنا الطبقي والوطني والنسوي. هاي على جدول أعمالكم للمؤتمر الجاي. بس مجتمعاتنا العربية، معلش تعالوا نسأل حالنا، مش كلنا بنعرف إنه في عنا أمثلة كتير تستهجن الاعتداء على المرأة من قبل الرجل؟ مش إحنا عايشين في مجتمع كانوا مرة يقولوا فيه عيب الزلمة يمد إيده على مرة؟ مزبوط ولا لا؟ مش لازم نسأل حالنا ليش هيك صار الوضع اليوم؟ حتى ولو بقلب بنية ذكورية. هاي البنية الذكورية ما هي عالمية أصلا، هي مش خاصة لا بنساء، لا بمجتمع النقب ولا بالمجتمع الفلسطيني، بنية عالمية. النساء اليهوديات اللي قاعدات هون أكيد بيعرفوا إنه المرأة تتقاضى راتب أقل من الرجل عن نفس العمل. אני רק רוצה לבקש, כי אין לנו הרבה זמן לשאלות, אם אפשר לצמצם את זה לשאלות וניקח עוד שאלה אחת ושיתחילו לענות. اوكي، البنية التقليدية للمجتمع العربي احنا بنتعاطى معها وكأنها بنية ثابتة، وانه هي ذكورية وتكرس دونية المرأة، وبالتالي في حاجة لتغيير، مع انه مقترحات التغيير شوي كمان تدور في حلقة مفرغة. ولكن مش احنا شايفين انه العنف يتصاعد؟ مش معناها انه السؤال لا يتعلق في البنية نفسها كجوهر ثابت؟ البنية اللي احنا اليوم بنعيشها وبنسميها تقليدية هي مش تقليدية، مش تقليدية سيداتي وسادتي، هي بنية إعادة إنتاج التخلف. يعني كل مرة في إعادة إنتاج وتفكيك لبنى تقليدية مرة كانت قبل ما الاستعمار يحطمها كوسيلة تحطيم المجتمع، مرة كان فيها آليات لحماية المرأة من ضمن البنية التراتبية. لما تحطمت هذه البنى بفعل سياسات نظام كولونيالي، صارت الشرطة هي المصلح الاجتماعي، زي المختار. عندنا بدال المختار اليوم شرطي بقعد في الصلحة بين المرأة وجوزها، في الصلحة بين العشائر، في كل محل. بس هاي مش البنية التقليدية، ما نضل نغلط. هذه البنية التقليدية اللي حطمها الاستعمار، وفوتنا في دوامة إعادة إنتاج تخلف. شكرا. يعطيكم العافية، يعطيكن العافية. لازم كمان أقرب كمان. علي صوتك كثير. سؤالي بالنسبة للإحصائيات، إحصائيات عن وخاصة في النقب وبشكل عام عن العنف في كل المجتمع الفلسطيني، في الداخل، بكره أسميه الداخل، المجتمع الفلسطيني وخاصة في النقب ما في إحصائيات 100%. بنستنى من مركز الإحصاء الرسمي، من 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 عندي لحد يمكن كمان 5 أجيال لبعدين ما راح يسوي شيء، لأن من مصلحته أن يظل مخفي هذا الأشياء من شان نظل مشغولين بحالنا وبالدوائر الداخلية تبعتنا. فدورنا إحنا كنساء، كجمعيات نسائية، كمؤسسات المجتمع المدني الثالث، وين إحنا موجودين منها؟ هاي واحدة. ثنتين، بالنسبة للتوثيق، توثيق قصصنا اللي كل واحدة فينا موجود اليوم في هذا القاعة، ومش بس إحنا، أمهاتنا وجداتنا وكلياتنا، كل واحدة في لها قصة شخصية اللي هي بنت وأعطت المجتمع. قصة ليش ما بنوثق؟ هاي واحدة. وبالنسبة لأنه المختار ومش عارف إيش، بالعكس زمان المختار كان كثير يفيد النساء. إذا بنرجع لتاريخنا المسرود مش المكتوب، اللي بنسمعه من إذا بنسمعه من أمهاتنا ومن جداتنا، المختار المزبوط مش تبع الدولة، المختار اللي كان له كلمته، كان دايما بصف النساء. وفي كثير قصص اللي اليوم عمالها بتصير مجتمعنا بيرجع فيها لورا، مثلا قتل النساء وكل هاي الشغلات زمان ما كانت تصير إذا بتكون البنت في حماية المختار أو الشيخ. شكرا. طب أنا بس بدي أضطرك ل يعطيكم العافية. معلش هون اتطرقتوا أكثر إشي على، إحنا بنحكي على عنف ضد النساء، واتطرقت على العنف السياسي وعنف السلطات ضد النساء. بس في قبل ما يكون في عنف للسلطات، في عنف داخل البيوت للنساء، ضد النساء، اللي نسائنا تربوا عليه لحد اليوم موجودات وعايشين تحتيه. إحنا الموجودات اليوم في القاعة جزيء، لا جزيء جدا بسيط من مئات النساء اللي كان نفسهن يصلوا لهون ويكونوا موجودات معانا، ومن قمع من اللي عايشين فيه في بيوتهن ما قدروش يطلعوا ويصلوا لهون. فأنا بعرف من وجودي كفعالة في جمعيات نسائية ومن توجهات عدة نساء لإلي ومن تعاملي معهن، أنا اليوم بعرف كثير في قرانا العربية ما زالت نساء تحت القمع في داخل بيوتهن، والبيت اللي احنا بنسميه حماية للمرأة وللعيلة، في كثير نساء البيت يشكل لهن تهديد كبير في حياتهن، وخطر عليهن طول ما هن موجودات في بيوتهن. فانتوا يا متمكنات، يا احنا اللي فعالات في من عدة اماكن، فايش دوركم؟ ايش عم تعملوا عشان هاي النساء اللي موجودة ما زالت تحت القمع العائلي والاجتماعي عندنا في قرانا؟ ما زلنا حتى اليوم، قبل ما نتحرر من سلطاتنا، قبل ما نتحرر من السياسي، قبل ما نصل للاماكن السياسية، فبطلب منكم مني ومن كل واحد بتقدر تعمل من مكان وجودها، ايش عم تعمل لهي النساء في القرى؟ احنا بنعمل ونمسك شعارات وبنوقف السياسيين ونمسك اللافتات بعد ما المرأة تنقتل، بنوقف نعمل مظاهرة ضد قتل هذه المرأة اللي بنحف ومن مجن ومن هون ومن هون، بس ايش عملنا قبل؟ واحنا بنعرف انه هذا الاشي موجود في كل بيت، في اغلب البيوت في قرانا العربية اليوم، في الشمال وفي غيره. إيش أنتم يا متمكنات، إيش أنتم يا سياسيات، إيش أنتم يا مدراء جمعيات، يا فعالات، يا جمعيات نسائية، إيش عم نعمل إشي فعلي حقيقي اليوم في قرانا؟ انزلوا على البيوت، انزلوا على الحارات، انزلوا على الاجتماعات، انزلوا شوفوا الناس، شوفوا النساء العديلة نفسها تطلع، نفسها تكون محلي ومحلك ومحلها، بس مقموعة جدا من قبل العائلة ومن قبل الناس ومن قبل المجتمع ومن قبل مش قادرة تطلع وعايشة في خوف، في رعب. أنا توجهوا إلي كثير نساء، كثير نساء توجهوا لي تليفون، حبات يطلعوا، حبات بحاجة لمساعده، وعم بوجههم لجمعيات. هاي النساء مش عم تلاقي هاي المساعدة، عم تطلب، عم تصرخ، بس مش قادرة توصل صرختها لحدا. ايش احنا وظيفتنا؟ ايش وظيفتكم انتم اللي قاعدات على الطاولات؟ ايش وظيفة الجمعيات المسؤولين اللي بتقدر تعمل وبعدها مش عم تعمل؟ انا بدي تجاوبوني ايش عم تعملوا فعليا. واحد من حضراتكم الموجودات هون، ايش ممكن نعمل احنا عشان هاي النساء الموجودة قبل ما تنقتل وقبل ما يصير دم؟ هذا هو الدفاع الحقيقي عن النساء، وهذا هو تحرير المرأة الحقيقي. شكرا لكم. طب بس بدي اتطرق لنقطتين على السريع. بالبداية لما انا حكيت عن اذا نحاول نفهم ونحلل ايش بيصير مع المرأة العربية المعنفة، انا حكيت عن عدة الجوانب، عن المنظومات المختلفة، ان كانت المجتمعية، انماط الحياتية اللي احنا بنعيشها كمان كمجتمع فلسطيني داخل مجتمعنا، وتطرقت كمان للجانب السياسي العام. يعني واحدة من الشغلات الأساسية ما بينفع نفصل ما بين الجانبين، لانه الجانب هذا يعني قالت نبيلة انه كثير في كان التسمية او المصطلح يقولوا الشخصي هو سياسي. أنا اليوم بجي بقول بعد أنا بمراحل إنهاء الدكتوراه ومن أصوات النساء، أنا بقول اليوم الشخصي اجتماعي سياسي، ولا يمكن أنه نفهم قضيتنا كمان بشكل عام كمجتمع فلسطيني وبشكل خاص قضية النساء المعنفات في مجتمعنا من غير ما أنه إحنا نشوف هاي المنظومات المختلفة. فإحنا مش جايين إحنا هون عشان بدنا نذنب بس ونقول أنه السلطة، ولا إحنا بدنا نيجي نقول أنه مجتمعنا هو تقليدي وأنه هو ذكوري. كمان المجتمعات بالعالم كله ما زالت تقليدية، لكن ممارساتها تختلف من مجتمع لتاني. فعشان هيك مهم جدا أنه إحنا تكون لنا رؤية شمولية، لأنه نحاول نفهم، أنه نشوف إيش بيصير عام داخل مجتمعنا، أنه نشوف إيش السياسات العامة اللي هي بتعزز وبتكرس قاعدة كل قضية تعنيف المرأة. الجانب الثالث كمان اللي إحنا مهم أنه نركز عليه، نشوف إحنا كمان كناشطات، كمان إن كان كمؤسسات، شو الخدمات اللي إحنا عم نحاول نقدمها، وكيف قالت نبيلة هل خدمات إحنا بنصدرها من الغرب ولا خدمات اللي إحنا بنحاول أنه بنبنيها مع النساء حسب احتياجاتهم. هاي شغلة كتير مهمة، ما كانش في محاولة أنه بس أنه نحط جانب معول. إذا سمعتونا إحنا الأربعة حاولنا أنه نربط ما بين كل هاي المنظومات، ما بين كل هاي الجوانب. ومهم جدا إحنا كمان إذا بنحكي عن تغيير حتى في طرحنا لقضية العنف، إحنا نبدأ كمان نبدأ أنه يكون لنا طرح مختلف لما إحنا بدنا نحكي عن قضية العنف ضد النساء في مجتمعنا ونتطرق لكل هاي الجوانب. النقطة الثانية اللي أنا بدي أحكي عنها على كل قضية الإحصائيات. هند، قضية الإحصائيات هي مش بس إشكالية داخل مجتمعنا الفلسطيني. كواحدة اللي هي بتشتغل على بحث على مدار 5-6 سنين بكل العالم، في إشكالية كبيرة في أنه يجوا يعطوا معطيات اللي هي أمينة، تعالي نقول اللي تعطي بشكل مباشر عدد النساء المعنفات. okay، هاي وحدة لعدة أسباب، لأنه القضية أنه في خوف بشكل عام عند كل النساء، مش بس عند النساء العربيات الفلسطينيات، أنه يطلعوا يحكوا عن الموضوع. في خوف، ما مش كل النساء بيصرحوا. وكمان بلاش أنه إحنا هاي وحدة. الشغلة الثانية مش كل النساء، يعني في كتير ممارسات اللي هي إحنا اليوم بنعرفها كتعنيف للمرأة، في نسبة اللي هي كبيرة من النساء لساتها بسبب التربية النمطية والتنشئة اللي هي بتفهمها أنه ممكن هذا الأمر الطبيعي، الممارسات اللي هي تواجه ضدها، مثل كثير كان على مدار السنين كل قضية الاغتصاب داخل العيلة، الاعتداءات الجنسية اللي أخذ كثير سنين مش بس بمجتمعنا، كمان في المجتمعات الغربية أنه ينحكى عنها ويبدأ ينحكى عنها بشكل هو معلن ومباشر. فمهم جدا أنه ناخذ هاي الشغلة بعين الاعتبار. والشغلة الثالثة اللي هي بتأزم عنا كل قضية الإحصائيات وأنه يكون عنا معطيات. المعطيات اللي هي معطيات اكثر خام، اكثر ملموسة لا لقضيه النساء، انه النساء الفلسطينيات في الداخل بدهمش يطلعوا ويحكوا عن مشاكلهم للمؤسسات. يعني مين اليوم غير مؤسساتنا، حتى مؤسساتنا العربية داخل مجتمعنا اللي بتحاول توصل للنساء، كمان هي الامكانيات محدودة بالموارد الموجودة عندها. بس اليوم النساء كمان يعني بشكل عام ما بدها توصل للخدمات اللي هي لما بحكي عن خدمات بحكي عن خدمات بعده، ان كانت الشرطة، ان كانت الرفاه الاجتماعي، ان كان الشؤون، okay، ان كان مراكز الطفل. بدهمش النساء يطلعوا ويحكوا ويصرحوا ايش عم بيصير داخل مجتمعها العربي للاسباب اللي قبل انا ذكرتها، ان كانت سياسية وان كانت مجتمعية. فعشان هيك في عندنا صعوبة نجي نقول انه عندنا اليات وعندنا كذا وكذا اللي من خلالها بدنا احنا نعرف قديش هي المعطيات وقديش نسب النساء اللي هي معنفه. بس اليوم اخر احصائيات بتقول، مش عم بعتمد انا الاحصائيات بس داخل اسرائيل، انما من خلال كمان مؤسساتنا ومن خلال اقطارنا كمان العربية، اليوم في كمان كتابات اللي بتحكي انه كل امراة ثانية هي معنفه. اذا بنطلع على فهم مصطلح التعنيف برؤيته الشاملة اللي احنا حكيناها وعلى كل جوانبه، okay، ان كان داخل الاسرة، ان كان المجتمعي، ان كان السياسي، وان كان المؤسساتي، اللي هاي شغله كثير مهم بتغير من نسبه الاحصائيات ونسبه النساء اللي يعتبروا معنفات، اللي اليوم نشوفها بالكتابات الغربية او الكتابات اللي هي ما مش داخل مجتمعنا العربي بتحكي عن نسبة أقل من مجتمعنا العربي. فمهم جدا كم حتى بالإحصائيات في سياق سياسي كمان، أنه مين بيعملها وليش بيعملها وشو التعريف اللي يعتمدوا فيه على مفهوم العنف. بس حابة أضيف إشي سريع بخصوص إيش إحنا بنسوي. لا أعتقد لا يخفى على أي بشر ولا حدا في القاعة أنك أنت ما بتقدر تجبر أي إنسان يقوم بأي خطوة بدون ما يكون هو ودي يقوم في الخطوة هذه. لما تيجي لنساء معنفات ما بتقدر تجبرهن، يعني نعم صح، حتى لو معنفات ما بتقدر أنت تأخذها من إيدها وتأخذها على مركز الشرطة، تأخذها على المركز هذا. هي بتتنازل عن بيت بالشيء هذا، بتتنازل عن مجتمع، بتتنازل عن عائلة، عندها كثير تنازلات إذا هي مشت للشرطة ولا اشتكت. فهي بتحسبها صحيح، فهي بتحسبها هل أنا أخذ لي كفين كل يوم يومين ولا أتنازل عن هذا وهذا وهذا وهذا. ما بقول إنه الشيء هذا صح اللي هي بتسويه، لكن عندها حاجز خوف اللي لازم ينكسر. إلنا دور نزرع وعي، وهذا هو الدرجة الأولى تبعتنا، نزرع وعي. هسا ال panel هذا، نعم، طب ما هذا أنا حكيت. من شان المرأة اليوم تيجي وتحكي إنه في عندها مشكلة، لازم هي تكون من أساس مبنية على أساس هي تقدر تطلع اللي جواتها. فإحنا اليوم لو إحنا بنقوم في برامج من خلال مدارسنا، مش شرط نقول مثلا مدارس الابتدائية والإعدادي وما فوق، فإحنا على هذا الأساس ممكن نبني مجتمع اللي هو يقدر فعلا المرأة تطلع وتحكي وتقول أنا عم بيصير معي هيك. أما إذا إحنا اليوم بدنا نستنى المرأة تنها تتزوج وتنها تصير معنفة، فأنا بعتقد كتير صعب إنها تيجي تقول أنا اليوم إنسانة معنفة. فإحنا لازم نعلمهن كيف يقولوا، يعني يدافعوا عن نفسهن، يتعلموا يوصلوا للمحلات المسؤولة الأشياء اللي هن بحسوا فيها. إذا إحنا ما زرعنا هذا الإشي فيهن صعب يصلنا وهن نساء. شكرا لكم. طيب بدي لا بدي أعاقب على الكلمة دي. سامعيني؟ أنا مش سامعة. بآخر إحنا أعطونا 10 دقائق اللي إحنا نحكي عن ربط الهدم. يعني أنا راح أحكي عن نفسي، ربط العنف داخل الأسرة في أحد أسباب اللي هو هدم البيوت. فهذا أنا جيت ما حكوا لي أحكي عن البرامج اللي بتتم، البرامج اللي بتتم داخل المجتمع ومن جيل صغير. وأنا حكيت إنه رفع الوعي لموضوع العنف من جيل مبكر، فحكينا عن الشيء هذا. البرامج كثيرة، البرامج كثير، بنشتغل من الابتدائي للثانوي للجامعي لنساء مجموعات منفردة، وبندورهن بنساتها، شو أقول يعني، بندورهن تدوير النساء اللي يجوا يحكوا. بدي أعطيكي مثال عن مركز أمان اللي هو مركز دعم لضحايا العنف والاعتداءات الجنسية في معنى اللي هو في بداية نشأته. بتجينا توجهات، لكن التوجهات بالأغلب نفسية، ودهن دعم نفسي. لما نيجي نحكي للبنت أنت حابة نرافقك للشرطة، بتختفي. أنا من ناحيتي كمرحلة أولى إنها نساعدها إنها ما تنتحر، ما تقتل حالها، هو الهدف الأول تبعنا. بعدين بنقدر نحكي بأشياء ثانية، لكن هدفنا نحتويهن، يعرف إن مش لحالهن، وبعدين نعمل أشياء ثانية. البرامج كثير إن شاء الله بموقع آخر بنقدر نحكي عنها. شكرا. أنا من رأيي بكل بساطة إنه الواحد يبدأ من البيت. لما أنا مرأة معنفة ليش أستنى حدا غيري يوعي بناتي ولا يوعي أولادي على هالشي؟ إذا بالمدارس بيوعوش على الإشي هذا، ولا في خوف ولا في مش عارف إيش. أنا ببدأ أوعي أولادي من جيل صفر، من إنه ممنوع حدا يطب جسمي إلي، من إنه ممنوع حدا أسمح لأي بني آدم. حتى أنا بصير معي أشياء يعني مع الأولاد، بكون أطلع يعني أول إشي بستنى إيش رد فعلهم. لما واحد بجرحهم ولا واحد بيحكي لهم كلمة، أنا بستنى إنه هو يجاوب، بستناش إني أنا أدافع عنه، أنا بدافعش عنه، جاوب أنت. وعلى هذا الإشي لما هو ما جاوبش أنا بحاسبه عليه. أنا ليش أنت ما جاوبتش؟ ليش أنت ما جاوبتيش؟ حتى بيبدأ من كلمة، ما بنستناش لما يتطور ل نقول عنف، عنف جسدي ولا إشي تاني. ببدأ من كلمة واحد، بعلم أولادي إنه أنا واحد حكى لي كلمة مش مزبوطة، كلمة ما أعجبتنيش، من غير ما أجرح أي بني آدم، على القليلة أعلق عليها، أقول رأيي، ما أسكتش. بنبدأ نعلم أولادنا إنه ما نسكتش، خاصة على غلب. ولا مرة الواحد يسكت على غلب، ولا بنت ولا ولد، ما نسكتش على غلب، نحكي. عاد ما نستناش إنه حدا غيرنا يعني إنه يسوي لنا. الواحد أول شيء هو يشتغل لحاله، وبعدين يتوقع من التانيين، بعدين يستنى من التانيين يسووا عشانه. شكرا شكرا، رأيك بمحله. لا القضية مش مزبوط، مزبوط بس okay. طيب صح. לא מצליחים לשמוע אותך ולתרגם ולהבין. היא אומרת שה... היא אומרת שצריך לפתוח את המעגל. אנחנו עוד סגורים במעגל, אנחנו מדברים על שצריך כן להתחיל מההתחלה ולהתחיל מהמעמד האישי, אבל צריך מהבית ואז להרחיב את זה. של הגברים, לא של אוקיי. أنا بدي أحب إنه بحب إني أبدأ في النقاش على قضية شو عملنا وشو ما عملناش. أنا بديت كنت حاطة نقطة لما انحكى على النقب إن بعدنا ما عملناش نجاحات كتير، وقلت يا الله شو في نجاحات، في نجاحات كتير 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 كتير، بس النجاحات هاي بعدها ما بتستثمر وما بترتبط في تغيير شامل، لأنه القضية هي شاملة. وهذا اللي حاولت إني أقوله، إنه في قضية شاملة، والقضية الشاملة لا يمكن تعامل معاها على مستوى واحد. ما بتقدر، في الدائرة في قلب البيت، وفي الدائرة اللي بالمجتمع، وفي الدائرة في الكتب، وفي الدائرة بوسائل الإعلام، وفي الدائرة في عدة دوائر، بس في الدائرة الأساسية هي الدائرة البنيوية. في حاجة لتغيير بنيوي، ما بكفي. أنا عملت بحث عن الجنسوية في أدب الأطفال، وعملت بحث عن الجنسوية في الكتب المدرسية، وعملنا عدة برامج لتأهيل في المدارس وتغيير الواقع في المدارس. أنا مش قاعدة ورا طاولة يعني على قولتك إنه القعدات على الطاولة، يمكن مشان هيك قمت. يمكن مشان هيك قمت، لأنه مش بشعر، بفهم، بعرف، بس إنه لا بس أنا بقول إنه إحنا عملنا كتير، بس الإشي اللي قالته محاسن إنه إحنا عملنا، بس كثير مرات فيش عنا وقفة لا إن نعمل الاستشفاف. في فريري قال، اللي ترجمتها في العربي، اللي هي قالها في الإنجليزي، action without reflection is poor activism. إسا بترجم بالعربي، reflection without action is poor verbalism. فريري بيقول إنه يا أنت بتتحرك بحركة بلا بركة، يا بتعمل طق حنك. في ناس منا اللي بحركة بلا بركة بتعمل تعمل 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 تعمل، وكلنا بنعمل كتير منيح وبنشتغل وبنضال وأبصر إيش، بنوقفش نقول فعال مش فعال، جاب نتيجة ما جابش نتيجة، كيف هذا استثمر في الرؤية تبعتي، ما بنفكرش. فمشان يصير التغيير حسب هذه المقولة لازم نعمل، لازم نوقف ونستشف ونعمل توضيح للأشياء حتى نخطط للمستقبل. ما نستكفي لا بالحركة بلا بركة ولا بالطق الحنك. في حاجة إننا نعمل، نفكر، نخطط، ونعيد التخطيط بناء على هذا. أنا ما ذكرتش في البحث اللي عملناه، ويا ريت تقدروا تصلوا للكتاب في مركز الطفولة كلنا حكاية بنحكي على هذه كيف نعمل التغيير من خلال التراكم هذا، كيف بدنا نعمل التغيير، ومن خلال الرؤية الشمولية اللي بتعمليه في البيت واللي بعمله في المدرسة واللي بيعمله المستشار واللي بيعمله اللي بعرفش إيش، منيح، بس كمان في حاجة إن نغير البنية المجتمعية اللي موجودة. للأخت فوق لا لا هند، لهند أول إشي للإحصائيات وللتوثيقات وإلى آخره. أنا بفكر التوثيق، أنا من الناس اللي بيآمنوا جدا بالتوثيق من أجل عمل الاستشفاف على التوثيق، مش بس من أجل إن نوثق، إلا من أجل إن نتعلم من التوثيق. التوثيق عشان أحطه على الرف ما بديش إياه، أنا بدي توثيق اللي يقدر يعمل لي حراك، يقدر يغيرني، يقدر يساهم في تغييري. تجربة حورة في النقب في المطبخ البيتي، هاي تجربة فريدة من نوعها، بعرفش كم حدا بيعرف عنها، وشو ممكن إننا نتعلم منها، وكيف ممكن إننا نغير فيها. تجربة النساء اللي في صدري، تجربة سنوات قاعدة بنشغل، قديش توثق عليها، قديش انكتب عليها، قديش قدرنا إننا نعممها ونتعلم منها. في تجارب كتير موجودة، ورفيقتنا صديقتنا أيالة ألوني كانت قبل يومين عملت ورقة عن المعرفة اللي قاعدة بتكون بقلب المؤسسات واللي ما بتتحول لسياسات. فأنا بفكر إنه كتير مهم إن نعمل هذا التوثيق، ولكن بقضية العنف بالأساس، بقضية العنف مش الوثيق، مش التوثيق، لأنه شو التوثيق الموجود؟ هو قديش وصل؟ مرة كتبت مقال بال89، كتبت مقال عن ضرب الآلام اللي بتمر المرأة العربية المعنفة في البيت. تضرب أول ما تتجوز وتيجي بضربها عمليا، بتسكر الشبابيك وبتسكر الابواب أحسن ما حدا يسمعها. بتروح لعند امها بتقول لها يما السترة، جيبي لك ولد بتربى، جيبي لك كذا بتربى. بتروح عند ابوها، ابوها بقول لها حبيبتي استري على حالك والى اخره، وبسكتها وبرجعها. بتروح عند الشيخ، الشيخ بعنفها بزيادة، وبتضلها في الدائرة المعنفه، بتصل لوضعيه انها تفتح شبابيك وتفتح ابواب، بركي حدا يسمعها، بركي حدا يسمع ايش هذا، وما حدا عم بسمع وما حدا عم بشوف. فهذا ضرب الالام اللي بتمرقه حتى تتخطى وتصل للشرطة، واذا لحقت ووصلت للشرطة، الشرطة كثير مرات احنا شفنا حالات اللي الشرطة بس هذيك الجمعة انقتلت بنت ال15، مع انه الشرطة كانت عارفه والشؤون كانت عارفه، وانقتلت رغما عن انهن كانوا عارفين، لانهم ما عملوش إشي، لانهم عمليا بيحاولوا يعملوا الصلحه وبيحاولوا، وعاده الشرطي اللي بقلب القرية هو من العيلة تبعت القرية، فعمليا بيبقى له مصلحة عائلية انه كمان يدافع عن اللي الزوج الضارب. فعنا الإشي معقد، ومشان هيك على التعقيدي هاي بتضطرنا ان نفكر بشكل معقد وبشكل مركب، كيف نشتغل من اجل التغيير، وكيف نراكم، وكيف نشتغل مع بعض. احنا بنشتغل كل واحد بواده، احنا بنشتغل كل واحد بوادها. في حاجة ان ننسق، في حاجة ان نربط ونشبك مع سوا حتى نغير. نعم شراكة يهودية عربية، نعم شراكة تضامنيه، نعم، لكن انا ما حكيت على انه النساء اليهوديات ما هن الاغلبية، واحنا بعدنا بنحكي عن دول اللي بتعرف حالها دول يهودية، فبكونها يهودية شو ما كانت تكون، قديش هي محرره حالها ولا مش محرره حالها، هي موجودة بوضع privilege. privilege، بوضع مميز، لأنها الدولة بتعرف حالها كدولة يهودية، فبكونها يهودية في قلب هذا الدولة مهما كانت يسارية هي مميزة، هي موجودة في تمايز. وهذا ما بيعني إنه هذا التمايز معناته إنه نخليه، ما هي عم بتحرر حالها، وأنا ما بفكر إنه في حدا بحرر حدا. أنا ما بفكر إني أنا وظيفتي إني أحرر اليهوديات، ولا بفكر إنه اليهوديات لازم يحرروني. الحرية تؤخذ لا تعطى، الحرية تؤخذ لا تعطى. وإذا أنا حرة بقدر أتفاعل مع مين مكان، بهمنيش، بس أطلع من صوت واضح حر محرر. هديك الساعة بتحرري، وقالوها قبلي، قالها تشي جيفارا، بس اللي موجود تحت القهر بيقدر يحرر حاله، وبتحرري رح أحرر المجتمع. شكرا. תודה נבילה, תודה לכל המשתתפות, לרגדה, עדידל, פרידה ונבילה. شكرا. بدي أدعي للمنصة، سمعيني؟ بدي أدعي للمنصة ريم عامر ومعيان داك. بدي نحكوا كم من كلمة عن الجمعية. אני רוצה להזמין את מעיין דק וריים עמר לכמה מילות על הקואליציה. תודה גם לכולכם וגם ליעל ולכל המשתתפות בפאנל שממש היה מעורר השראה והתרגשות. אני רוצה להזמין לפאנל הבא את זהבה גרינפלד, זביב סולטן, אני לא רואה אתכם, אז תקומו, אורנה כהן ואת ורד לי. זביב. حنين الزعبي. כן, הבהרה לגבי לוח הזמנים, אנחנו באיחור מאוד גדול, אז לכן אנחנו לא עושות עכשיו הפסקה, יהיה עכשיו הפאנל השני, גם לצערנו קצת יותר קצר ממה שחשבנו, אחר כך יהיה הפסקה וארוחת ערב, שאחריה שולחנות דיון, ואני מציעה כאילו להתחיל לחשוב לאיזה שולחן אתן הולכות, אלימות כלכלית, נשים ונשק, נשים בנגב, יפו, סדנת צילום סרטונים, כי אנחנו קצת בלחץ זמן. זהו, תודה רבה. طيب، أنا بس كمقدمة لحلقة النقاش الثانية اللي راح تكون عن الملاحقات السياسية والعنف ضد الناشطات. احنا في التحالف راح نبلش نجمع شهادات من ناشطات وقصص، فبدعو كل الناشطات والستات انه يبعثوا لنا شهاداتهم على اساس انه نبلش في عمل توثيق، وكمان بدعو الناشطات انه يكونوا جزء من هذا العمل اللي راح نبلشه السنة الجاية ان شاء الله.